بلاغ فاتح ماي 2020 للجمعية الوطنية لموظفي الجماعات الترابية بالمغرب أنفوكت. في البداية لا بد لنا من أن نقف مفتخرين شامخين بالشغيلة الجماعية ونحييها عاليا على ما تقدمه من تضحيات جسام في ظل جائحة كورونا التي تعاني منها بلادنا، على الرغم من عدم اعتراف الجهات الحكومية والرسمية بهذا الدور البطولي لموظفي الجماعات الترابية، وفي مقدمتهم رئيس الحكومة للأسف الشديد. تستقبل الشغيلة عيدها الأممي هذه السنة في ظروف استثنائية يمر منها المغرب كباقي أقطار المعمورة، الشيء الذي سيؤثر سلبا على الاقتصاد وقطاعات الإنتاج وعلى سوق الشغل بعد انتهاء فترة وباء كورونا المستجد، مما يحتم معه التفكير في تعزيز حقوق الطبقة العاملة أكثر من أي وقت مضى، لأنه بحفاظنا على مكتسبات هذه الشريحة الاجتماعية نضمن استقرار المجتمع وتحقيق السلم الاجتماعي وتحريك عجلة الاقتصاد. في حكم مؤكد أن ميزانية الدولة والجماعات الترابية والمؤسسات العمومية والشبه العمومية ستشهد تقشفا كبيرا في النفقات بعد انقضاء جائحة كورونا، وعليه نحذر من اتخاذ ذلك ذريعة للمساس بمكتسبات وحقوق الشغيلة كعرقلة نظام الترقي أو إدخال تعديلات عليه وإلغاء التحفيزات المادية والمعنوية والتراجع عن وعود تم التوصل إليها في الحوار الاجتماعي أو الحوارات القطاعية، رغم أنها لا تلبي الحد الأدنى من مطالب الطبقة العاملة. إننا من داخل إطارنا الحقوقي العتيد الجمعية الوطنية لموظفي الجماعات الترابية أنفوكت نؤكد أننا نتشبث بجميع مطالب الشغيلة الجماعية التي سبق لنا أن أعلناها وعبرنا عليها في مراسلاتنا وبلاغاتنا وجميع ندواتنا ومؤتمراتنا الوطنية والمحلية، من قبيل معاملة موظفي الجماعات الترابية من قبل الحكومة وخاصة وزارة الداخلية بالمثل، والمساواة مع باقي موظفي القطاعات العمومية الأخرى، وتمتيعهم بنفس الحقوق والامتيازات، والقطع مع النظرة الدونية والاحتقارية التي تنظر بها الحكومة إلى الشغيلة الجماعي. إحداث وزارة خاصة بالجماعات الترابية والتنمية المحلية من أجل مواجهة التحديات التنموية والاجتماعية وتعزيز القدرة على معالجة قضايا القرب وتخفيف العبء عن وزارة الداخلية للتفرغ للقضايا الكبرى والقضايا الأمنية، والفصل بين الجانبين الأمني والتنموي اللذان يصعب الجمع بينهما في وزارة واحدة. التسوية الفورية لوضعية جميع حاملي الشواهد والدبلومات بأثر إداري ومالي ابتداء من تاريخ الاستحقاق، انسجاما مع المحاكم الإدارية التي أصدرت قراراتها لصالح الموظفين ما بعد 2011 بتسوية وضعيتهم ابتداء من التوظيف أو الترسيم بحسب تاريخ الحصول على الدبلوم. رد الجميل لمن يضحون بأرواحهم في سبيل الوطن من العمال العرضيين والموسميين وعمال الإنعاش، حيث ينبغي للدولة أن تعمل على ترسيمهم كأقل ما يمكن أن تقدمه لهم نظير عملهم الدؤوب في تعقيم الساحات العمومية والأزقة والشوارع والأماكن العامة والخاصة وتنظيفها من أجل السيطرة على الوباء المعروف بسرعة انتشاره وعواقبه الخطيرة. تسوية وضعية المساعدين الإداريين والمساعدين التقنيين وتمتيعهم بنفس الحقوق التي يتمتع بها نظراءهم في القطاعات العمومية الأخرى، خاصة بقطاعي المالية والتعليم، والشروع في جعل السلمين 6 و7 في طور الانقراض. وفي هذا العيد نحذر مرة أخرى في الجمعية الوطنية لموظفي الجماعات الترابية من التبعات الغير محسوبة العواقب إذا تم القضاء على بصيص الأمل من قبل مسؤولي وزارة الداخلية والمديرية العامة للجماعات الترابية داخل الحوار القطاعي للجماعات الذي ينبغي أن يستمر لتستمر معه الحياة والتفاعل وسط الشغيلة الجماعية. وعليه ندعو السيد وزير الداخلية والسيد الوالي المدير العام للجماعات الترابية إلى تقويم الاعوجاج الذي يعرفه الحوار القطاعي للجماعات، المتمثل في تفريغ الحوار من الديمقراطية التشاركية التي ينص ويؤكد عليها الدستور المغربي، ولا بد من إشراك الإطارات الحقوقية القطاعية في جميع أطوار الحوار إلى جانب الفاعلين النقابيين الذين يصنفون ضمن إطار الديمقراطية التمثيلية. وفي الأخير لا يسعنا سوى أن نؤكد للشغيلة الجماعية في يومها الأممي أن ما لا يأتي بالنضال يأتي بمزيد من النضال
في احترام تام للدستور وللقوانين الجارية بالعمل وللمواثيق الدولية التي صادق عليها المغرب وفق مبدأ الحق والواجب مع نكران الذات. وعاشت أنفوكت حرة مستقلة بأحرار الوطن برشيد في 30 أبريل 2020. والسلام عليكم. أنا بتنفس حرية ما تقطع عني الهوى، لا تزيدك كتير علي أحسن ما نوقع سوا. أنا بتنفس حرية ما تقطع عني الهوى، لا تزيدك كتير علي أحسن ما نوقع سوا. ما بتقدر أبداً تلغيني، بدك تسمعني وتحكيني. ما بتقدر أبداً تلغيني، بدك تسمعني وتحكيني. وإذا فكرك عم بتداويني، مش هيدا هو الدواء. أنا بتنفس حرية ما تقطع عني الهوى، ولا تزيدك كتير علي أحسن ما نوقع سوا. يا ريتك مني بتسمع، بكفي كل اللي صار. القوة هي اللي بتوقع، انوقفت بوش الأفكار. هالدنيا بتساعي الكل، وحدة الحقيقة بتضل. هالدنيا بتساعي الكل، وحدة الحقيقة بتضل. وإذا بدك منلاقي الحل، لولا منفكر سوا. أنا بتنفس حرية ما تقطع عني الهوى، ولا تزيدك كتير علي أحسن ما نوقع سوا. صوت الحرية بيبقى أعلى من كل الأصوات، مهما تعصف ريح الظلم يغطي الليل المسافات. ما فيك تلون هالكون عبعضه بذات اللون، ما فيك تلون هالكون عبعضه بذات اللون.